أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة. عاملة ناصبة تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. تصلى نارا حامية. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. لا يسمن ولا يغني من جوع. تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني. يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية. لسعيها راضية في جنة عالية. في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية. لا تسمع فيها لاغية. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية. فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة. فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة. وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة. ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. وزرابي مبثوثة فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى السماء كيف رفعت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم बिमुसैतिर। यहाँ पर स्वाद पढ़ेंगे, लस्त अलैहिम बिमुसैतिर व इलल अर्दि कैफ सुतिहत फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किरुन लस्त अलैहिम बिमुसैतिर इल्ला मन तवल्ला व कफर इल्ला मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर इन्ना इलैना इयाबहुम इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम इल्ला मन तवल्ला व कफर फयुअज़्ज़िबुहुल्लाहुल अज़ाबल अकबर इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना अलैना हिसाबहुम।